بالنيابة واعترفوا وقالوها في البداية أننا على استعداد أن ندفع ثمن مواقفنا. وأنا أقولها اليوم من أمام هذه الجموع، أنا أقول سمو الأمير بيننا وبينك شعرة. قالها معاوية بن أبي سفيان، قالها معاوية بن أبي سفيان، ما قيلت لمعاوية، هو اللي قالها. بيني وبين الشعب شعرة. حنا الآن نؤكد هذه الكلمة يا سمو الأمير، هذا الموقف موقف الشعب الكويتي، ونقول له بيننا وبينك شعرة. والكلمة اللي قالها بلاء الزواق